واش تحكوا لنا يا سيدي كاش جديد؟ راكم ملاحة؟ Charge batterie 15%. روح تشوف ميامي راهي تلعب. هادي واش تخدي في البالون؟ انا ال NBA ما تفرجتش عليها كاع، انا من نهار جيت انا ما تفرجتش عليها. ياك واش عندك القوة كي تجي هنا تفرج هادو les stades قدامك، les stades كاع ما تروحش، ما يوليش عندك القوة كاع. بالك خطرة على زوج بعد صاي خلاص تولي تفرج جابك في التليفون تاعك خلاص direct. نعمل الكباش راهم ب10 اخو، رخيص رخيص 10 ملايين، رخيص رخيص 10 ملايين، 15 مليون رخيص، 17 مليون 17 مليون رخيص. بكري كانوا يديروا 3 ملايين 4 ملايين، خاطرش علاش كي كانوا يديروا 3 ملايين 4 ملايين كانت الدراهم تجيب 3 ملايين كانت بقيمتها بكري، درك 10 ملايين درك خلاص. هذاك هو الوقت تبدل، هذا ما كان. غير نتوما راكم ما باش تشكو بزاف ولا حاجة هذاك، نتوما كل عام تشكو هباك، كل عام تبكو هباك من 2001 ولا 2003 نتوما هباك كل عام يجي عيد نهار كانوا طايحين، كنتو تدخلوا غاليين كي كانوا يديروا 2 ملايين 3 ملايين. تفرجوا بك à l'époque بك هباك ال génération تاع بكري تاع 2001 2003 2004 فاني يشكو فاني هباك c'est كيف كيف هباك كي كانوا 2 ملايين 3 ملايين كانوا يشكو، وكي يلحقوا دوكا 10 ملايين 15 مليون فاني يشكو. هذا ما كان غير يشكو. بعد يقول لك الله غالب ولا حاجة، اخدم سيفي دراهم خبو دراهم، هذا ما كان. باش كي يلحق العيد ولا حاجة ما تبداش تبكي، هذا ما كان. انت ما تخدم ما والو، جايبها غير قادو وكاع هكا تاع الصح، بعد تولي تشكو ولا حاجة كاع تبكو كاع، بصح كون خبيت دراهم واك سيفت ولا حاجة راك تلقاو. هذا ما كان. شي حاجة اخو صعيبة بزاف ولا حاجة اخو، اشري بالكريدي، كان الكريدي شريك مش بالكريدي وخلاص، عيد نهار وخلاص، هذا ما كان journée وخلاص، هذا ما كان. هم كان الناس يديروا بالكريدي، شو en crédit، هذا ما كان. كلش ساهل، غير نتوما تحبوا تصعبوا وتحبوا تشكوا بزاف، هذا ما كان. تحبوا تهضروا وخلاص، هذا ما كان. يعني نتوما ما باليش ما كلش غالي باكم، غير تشكوا خلاص. جبتها انت فريها، كيفاش جبتها انا وفريها؟ ماريكان ما كان والو، bien sûr ما كان والو، واش برك ما كان والو. انا فاني الكبشه وديت 300 دولار هنا، غالي فاني 400 دولار 500 دولار، راهي loyer في الماريكان باك كيف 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 le même niveau باك كيف كيف خو. واش رايك في الإلحاد خو؟ وراه يا خو ولا حاجة، المستوى وراه المستوى. على هنا في أمريكا كان المستوى هنايا، طلع تضحكوا نتوما، مازالكم مستوى نتوما، مازالكم واحد طبيب، واحد ما باليش انا ingénieur، واحد على باليش ولا حاجة، واحد trading، واحد هكا. يا ودي الدنيا هادي كاع مقودة، هادي يا كاع كاع مقودة، العالم هذا كاع مقود كاع. أمي نيويورك غالية على شيكاغو كيف كيف، كي شيكاغو كي نيويورك كيف كيف. بالك شيكاغو غالية expensive على نيويورك. هي اللي غالية كاع LA، كاليفورنيا غالية بزاف. كاليفورنيا 7 دولار l'essentiel، اللي كرا تما كباك 1000 1000 دولار وطلع 2000 3000 4000 5000، 120 مليون في شهر تخلص كرا باك. امي كي تهبط خو تماك شحال يديروا الكباش في شيكاغو؟ والله ما على بالي كباش شحال هذاك حبيبنا. على بالي شنو لك باش خو بك. ماشي سوق تاعي باك. ذلك باش نطرح عند المسلمين تشري وخلاص، هذا ما كان خلاص. السلام عليكم. دائما وقتاش تهبط البلاد؟ نهار العيد ان شاء الله، deuxième jour ان شاء الله تاع العيد ان شاء الله. deuxième jour ان شاء الله تاع العيد العيد تماك. OK. لاس فيغاس خير من نيويورك، خير من شيكاغو. كيف كي لاس فيغاس كي كاليفورنيا كي شيكاغو كي نيويورك، كاع الامريكان كيف كيف باك. كي اوهايو كي ميشيغان كي كولورادو كاع كيف كيف، كاع يتشابهوا باك. عندك غير les routes les parcs بزاف، هذا ما كانش فيه، و les gas stations، هذه هي الامريكان. وبوسطن واش عندهم؟ بوسطن عندهم port، ال port كبير، عندهم l'université، هذا ما كان الجامعات بزاف. هذه هي بوسطن، ما فيها والو، فيها بوسطن و les parcs بزاف، هذا ما كان. زيدو فاني سياتل، واش فيها سياتل؟ سياتل فيها غير les bâtiments les buildings شوية، وفيها ديور خلاص، هذا ما كان. عندهم les lacs بزاف، les lacs البحر وخلاص. واش فيها؟ كاع كيف كيف، كاع يتشابهوا كاع، غير الغابات و les lacs، هذا واش كان. اروح لكندا، واش راح ندير في كندا يرحم بابك؟ كندا ولا الامريكان كيف كيف، غير شجر شجر و les parcs les parcs وخلاص، و les routes وخلاص، كيف كيف كاع، كي الامريكان كي كندا كي كاع كيف كيف. زيدو فاني ما شبعتوش خلاص. واش فيها la Suède؟ la Suède كاع غابة، دوار كبير وخلاص، غابة فيها غير ديور les villas وفيها شجر بزاف. واش فيها la Suède؟ عندك غير ستوكهولم بك la capitale بنيان بك هكا، ما تخرج برا كلش غير ال offside، غير الخلا خلاص. مولمو عندك هذا واش فيه؟ كيما الدنمارك كيما كوبنهاغن كيفاش. امستردام واش عندهم؟ امستردام عندهم ال port، عندهم جاية بلاد بلا les villas بزاف، عندهم les bars بزاف و smoke shop، smoke shop وخلاص، هذا ما كان مشكل. برشلونة واش فيها برشلونة؟ برشلونة فيها غير les hôtels بزاف، جاي كيما ميامي، هذا ما كان، les complexes والبحر وخلاص، هذا ما كان. عندهم ستاد برك نيو كام هذاك. وباري واش فيها باري؟ عندهم la tour Eiffel، عندهم شوية هكا خلاص، هذا ما كان les supermarkets، وعندهم بزاف بنيان تاع بكري، architecte بكري، و les musées بزاف، تاريخ، les musées les musées les musées وخلاص، هذا ما كان. واش كاين لندن؟ واش عندهم؟ عندهم غير البيك بان هذيك الساعة، وعندهم ال capitale تاع لندن هذيك تفرج، وال palais تاع ايزابال هذيك وخلاص، وال taxiphone هذوك يتصوروا فيهم، وهذاك فني ال rond-point تاعهم هذاك خلاص، هذا ما كان. واش كان نيويورك؟ واش فيها نيويورك؟ فيها غير تايم سكوير مانهاتن، عندك سنتر بارك، عندك les bâtiments les buildings، عندك هكا بروكلين، عندك شوية هكا خلاص. هادي تيكساس فاني غير صحراء، اوستون هوستون عندك واش هذاك. دالاس فاني دالاس غير البنيان وال building وخلاص، هذا ما كان. مارسي فاني واش عندكم مارسي؟ عندكم غير ال port بك، port تاع البحر بك تاع واللي بنيان وخلاص، كاع كيف كيف، كاع يتشابهوا كاع، حاجة متصلح كاع. يا ربك مازال ما يسقسوني باك la Suisse، واحد يسقسيني في لندن ولا حاجة، يا ربك ما شبعتوش نتوما؟ ما شبعتوش، ما كرهتوش باكم دايما في ال rythme واحد خو، مازالكم يسقسوني يا باك، ما كرهتوش خو، والله راني حاير فيكم، اقسم بالله حاير فيكم خو. زيدوا فني. اخو ça va، لاباس بيا الحمد لله خو. OK، طلعنا خو هوليود لامين. هوليود واش فيها؟ ما فيها ولا. هوليود واش كان غير les compagnies، الشركة تاع les films تماك، هذا ما كان واش كان les stars عايشين تماك، شاريين ديور، des appartements هوم كبار وخلاص، هذا ما كان. شحال من ولاية زرت لامين؟ 31 ولاية، 31 state. هباك الامريكان كبيرة، قارة وكرهتها، قارة قارة يا جدك، هباك سمعتها قارة وكرهتها. ما درك انا تحطني في l'Europe، هباك في نهار نهرب، هباك والله في نهار نهرب، هباك قارة قارة وكرهتها، هباك قارة سمعتها قارة قارة. كي نقول لك الامريكان c'est قارة، c'est قارة صح قارة. هباك تجيب كاع l'Europe وتجيب نص تاع l'Afrique وما تلحقش الامريكان، وكرهتها، كرهت امريكا. ما درك تحطني في بلاد صغيرة هكا ولا حاجة ما نقدرش نقعد، هباك 4 ايام 5 ايام نهرب، ما نقدرش نقعد. اريزونا واش فيها اريزونا؟ فيها صحراء خلاص، هذا ما كاين والو. واش فيها اريزونا؟ c'est صحراء خلاص، كان والو. هذا ما كان. بدو برك قيمة لبلادكم، هذا ما كان. رانيش فاهم انايا باكم، راكم تحكوا على الامريكان، تحكوا على كندا، على استراليا، على ما باليش انا، تحكوا على بلادكم نتوما. ما فهمتش انا علاش ما تحكوش على الجزائر. باك عندكم طاسيلي، عندكم الشرق، عندكم الغرب، عندكم ال sud، عندكم désert، ايه باك فاتكمش بلادكم كاع. فهمت والله ما فهمت انا. باك عندكم الصحراء كبيرة، واش تجو هنا؟ ما كاين والو هنا غير البرد والشتا والشجر، اللي الشجر بزاف. هذا واش كاين. و les routes الطريق بزاف، ال nord l'ouest، هذا واش تشوف، 43 45 46 31 32 35 south west north، هذا واش تشوف. والله العلي العظيم على بالكم نقول لكم حاجة، مازال مانيش فاهم واش راني ندير هنايا باك، اقسم بالله العظيم باك مانيش فاهم ما واش راني ندير هنايا في هذه البلاد هذه. والله العظيم ساعات نسقسي روحي باك la question باك واش راني ندير هنا، ما على باليش، والله ما على بالي باك، لا ما عندها حتى معنى باك، اقسم بالله ما عندها حتى معنى. تضيع الوقت هنا وخلاص. هذا ما كان، الخدمة تضيع الوقت. هذا واش تعلم، ما فهمتش انا بك وقتاش نروح. مازال ما لا باليش وقتاش نروح، وقتاش نروح، والله ما لا بالي، ما لا بالي يا خوتي بك وقتاش نروح. ولا خلاوني نروح في المطار، ولا خلاوني نروح بك، هو المشكل. ما فهمت انا بك، يعني نحل فيهم بك باش نروح، ما خلاونيش نروح. قالوا لي انت اقعد، مازال نسحقك انت. قلت لهم خلاص بك خلوني نروح لروحي لبلادي بك، باش نقود نقعد هنايا في شيكاغو ولا نيويورك ولا ميامي ولا، خلوني نقود على روحي بكم. والله العظيم واحد كره كاع باك هنايا ويستنى الايامات غير وقتاش يهبط ولا حاجة. الله يجعل خير ان شاء الله. خلاص هذا ما كان. تحية رئيس تبون وتحية عبد المجيد تبون ان شاء الله. وهذا العام الفلاحة في الجزائر ما شاء الله، اضرار ان شاء الله، ضرار خدموها بك. الله الله، هاي البلاد بدات ترجع ان شاء الله. ولات الفلاحة بزاف، الحصاد بزاف هذا العام، هذا العام هذا بلاد الخير، الله الخير، اقسم بالله لا الخير. هذا العام الفلاحة دخلت بزاف بك، فيها خير ان شاء الله. واني نستنى بك وقتاش نهبط ان شاء الله. ربي يهديهم ان شاء الله بك، يطلقونا ان شاء الله، نهبطوا البلاد. على كل حال توحشنا بك بزاف حوايج بك، وهذه هي ان شاء الله. وكي نهبط ان شاء الله راني نقول لكم ان شاء الله، ما على باليش بك، ماني قاعد بك نستنى بك حتى يعطوا لي ال OK، حتى يعطوا لي الورقة باش نهبط. لا عطاو لي الورقة راني الحمد لله، لا عطاوليش الورقة نديرو حل ان شاء الله. نلحقها العدالة الفوق كاع في الميريكان هنا خلاص، نروح لواشنطن دي سي تماك نشكي باش نهبط وخلاص. هذه هي خلاص. ولي راكم هنايا الله يعطيكم الصبر ان شاء الله. هذا ما كان. هاي ليكم هنا، قعدوا شوية تلعبوا فيها، هذه الميريكان ولا هذه l'Europe تاعكم، اقعدوا تلعبوا ولي وراهم حتى تكبروا بالك. دوك يفوتوا عليكم 10 سنين، 5 سنين، 30 سنة، حتى تلقى روحك 50 سنة مازالك راك هنا في الميريكان كاع، ولا في كندا ولا في l'Angleterre، كاع تقود كاع الدور هنا. الله يجعل الخير ان شاء الله، وان شاء الله تفيقوا ان شاء الله، ان شاء الله تحبوا بلادكم ان شاء الله، وخدموا بلادكم وقعدوا قدام والديكم. هذيك هي الصح. 510. الله يجعل خير ان شاء الله.